العبد الضعيف هذا قدام فهمتني في MBC. انا ما نحبش السيشوار. يلا تصرف خليك عليك. شو قلقني جا السحر. انا مانيش نوضر. السلام عليكم وصحة فطوركم. اليوم الضيف تاعنا اللي تقبضنا عليه هو حسين اشيو. شكون ما يعرفش حسين وشكون ما يحبش حسين؟ بصح اليوم راح نشوفوا حسين و la réaction تاعو. معمر شعر سير ها؟ اللي في ودني نحيتهم. حففوها. دير له قلبه normal هذا اللي هو هنايا. يعني دوك نستيك. الحفافين تاعنا اخويا. ماشي problème، سيري نحي لك بالموس كنا تما. صغار كانوا ينحوا بالموس نوضوا لنا شي غير. ماشي problème. انا حففت قبل ما تجي. انا عندي واحد انا من لا خليه وخنقتني يا زيرت فوق صافي. قبضتك كبيرة الله يبارك. بارك فيك. تجبد شوية راك تحس فوق الكارت. فوق الكارت ما تحس ماشي. معليش ماشي problème نستيك. Les points noirs نعمل les points noirs على بالك. من بعد. هم؟ من بعد. كيف من بعد؟ يجوز في التلفزيون. نحوهم normal. دور دور شوية هكذا عطيني شوية. شعرك كاع طار. ايه façon ما نديرلكش تما parce que تبان كبير راسك ومن بعد. ها؟ ما نطلعش الفوق شوية صبرت parce que يبان راسك كبير ومن بعد. ايوا جبهة كبيرة. عندك خلاص. عندك وحدة. واحدة طويلة. اخي شو كان ندير لها تبان. هذه جديدة انا ça fait longtemps ما كنا ما كاش كاع الاخر. نحي لك عن السجود هذه نحها. لا خليها. نحها خلاص خبيتها. انا برا داير هكذا. normal خبيتها لك. تي نسنس مهما القشرة على بالك. قشرة. نسنس ثاني. شامبوان بالك. ها؟ شامبوان بالك ما نسيتش مليح. اختك produit chimique على بالك. واش دير؟ صابون الطرف. oui. Produit chimique. تشوف شوية تبرد شوية تبرد قبل. لا راك معمر شعر وذنك هي معمرة شعر وشنو هذا؟ خليها. كيف اخليها؟ عادي. خربيها. شو ندير لك قردون نخرجهم لك قردون منه من. دير قردون ماشي قردون واسمها تراس. ما من يفكهم معمر شعر ثاني. هاك مشعر تاعي على بالك. ها؟ مشعر. وين ودني هي الصح. ماشي ما خدمتش انا العباد اللي خدمت معاهم ماشي هكا شغل. كيفاش؟ شغل تبع les soins تاعي. ها؟ تبع les soins. C'est pour ça c'est pour ça. ها؟ ايه انتم les Algériens ما عندكمش الثقافة هذه. ماشي ثقافة هذه كاع. واش ندير؟ راح ندير les soins. لا واش خاص؟ Parce que وجهك. انا خادم غير مع les stades، انا 5 سنين في MBC، انا عندي واحد 3 mois من اللي هبط، خادم في صدى الملاعب مع مصطفى الاغا، تعرفوا؟ هذوك يديروا. ايه، خادم غير مع les stars، مع راغب علامه، تشافي. بيديكيرو اه. ايه، انتم ما عندكمش الثقافة هذه بيض. كيف طباب؟ طبع برك، هذا هذه كاميرا احسن. انتم les joueurs. اشيو بدا يتقلق وراهو يستنى غير في الغلطة تاع رضا. يبينوا les caméras. Bien sûr, les projecteurs. ماكياج. بصح كنت نشوفكم catastrophe. Déjà les couleurs ما همش يخرجوا. يا رضا، اشيو ما يحبش التصارى بزاف. حبس حبس. بان violet. لا لا، غلط. انا غلط؟ نجيب لك les vidéos، انا جيت هنا ب tricot bleu فيه الكحل، فيه bleu turquoise ولا يبان لا. violet. غلط، تريكو ماشي حر، كان جا حر يبان. كيفاش؟ تريكو ماشي حر. ايه، تلبس الفاص، وكان تلبس الحر يخرج تريكو كيما هو. شبيك؟ واقيلا حسبت لك ساعة على بالك. ما فهمتش فاهم. حسبت لك ساعة. كيف؟ عطيت لك شوية قصة، نلبس فالصو انايا. انا يقول لك كان هذا تاعك هذا، واش راك لابس انت؟ فالصو. ما خسارة عليك. ما تعرفش انت، خاطئ خاطئ. انت يا جاي تزوق علينا هنا. ماشي الزوخ عليك، انا يقول لك بار. راح انت والاخر تاعك MBC تاعك، خلو نلبس فالصو، احنا نلبسوا الفالصو، انتم تلبسوا الحار. انا يقول لك انا وكان ماشي فالصو تبان la couleur، على بالك، انا يقول. ما تعرفش انت، انا راني هنايا خدمت. تهدر مع اشيو على لبسها، راك تخرب في اللعب العياني يا رضا. ضربت بصح ما فهمتش كيف ضربت. يعني جوزت هنا حتى شاب راسي انا، انت عندك زوج سمانات هناك تقول لي نعرف les caméras خير منك. براسي هذيك الدقيقة اللحية. انا ما طراسيتش، انا ما طراسيتش، انا ما طراسيتش، خليها كيما راك. بصح شو؟ خليها كيما راك، دير الاخر تاعك. والله ما فهمت انا. فهمت ماكش؟ مكومبليكسي مع روحك انت، على بالك، انا نشوف فيك شكون مكومبليكسي. يا راه ما تقلقنيش، parce que ما تقلقنيش، déjà ما تعرفش تهدر نتايا، فهمت؟ سقمت هدرتك، ما تعرفني ما والو، دير شوية بودوري تاعك ولا علاش؟ تاك. انت شكون؟ خلينا نروح. انت شكون انت؟ دي روح لداركم، parce que دوك نخبطك، دوك نخبطك، دوك نخبطك هنا. كيف تخبط؟ نخبطك، اخدم خدمتك. عيب عليك. وبلع فمك، اخدم خدمتك وبلع فمك. هاني قلت لك اخدم خدمتك. حرام حرام. لا لا لا. وبلع فمك. هاني قلت لك. عيب عليك، انا ما لحقتكش بهذه هاني قلت الهضرة لك. كاع. هادي تاع انت شكون، اخدم خدمتك، دير ماكياج تاعك وبلع فمك، معليش. ايه. Parce que انا ما على باليني بحتى واحد. اسمع، بصح حبس دقيقه، حبس. اخدم خدمتك. حبس. Sinon دوك نوض ليك، دوك نوض ليك. كيف؟ صح، نقول لك حاجه، jamais هضر معايا انت واحد شوف هكا، انت شكون والاخر راك تهضر هضره انت ما عندكش الاخلاق، ça va؟ معليش، بصح معليش نقول لك حاجه. لو كان مش شوياني. حب زعما كي شغل تنوض هكا، شغل واش حديروا كاع، ما فهمتش ما فهمتش. غادي نمشي مربي، دوك نخبطوا هذا بحال. كيف تخبطني؟ ما فهمتش. روح امشي. ما فهمتش، حبس. امشي. كيف؟ امشي. رياح يا اسمك، رياح رياح. اسمح لنا. اسمح لنا يا حسين، لو كان ما نحبوكش بزاف وعزيز علينا ما نهبلوكش. صحة فطورك حسين، راك شارك غير في كاميرا مخفية، تقبضنا عليك. لا ماشي عمر دزور، ما يعرفنيش كاع، احنا في لبنان اغا عشية. تعرف لي. عطيني نمسحها، قلقت على بالك. اصبر، قول دعوة. الله غير جابوني يا اخي، الله غير جابوني، يعطيكم الصحة. لو كان مش شوياني. حب زعما كي شغل تنوض هكا، شغل واش حديروا كاع، ما فهمتش ما فهمتش. غادي نمشي مربي، دوك نخبطوا هذا بحال. كيف تخبطني؟ ما فهمتش. روح امشي. ما فهمتش، حبس. امشي. كيف؟ امشي. رياح يا اسمك، رياح رياح. Caméra cachée، اسمح لنا. اسمح لنا يا حسين، لو كان ما نحبوكش بزاف وعزيز علينا ما نهبلوكش. صحة فطورك حسين، راك شارك غير في كاميرا مخفية، تقبضنا عليك. لا ماشي عمر دزور، ما يعرفنيش كاع، احنا في لبنان اغا عشية. تعرف لي. عطيني نمسحها، قلقت على بالك. اصبر، قول دعوة. الله غير جابوني يا اخي، الله غير جابوني، يعطيكم الصحة.